السلام عليكم. صباحكم بالخير. واليوم ان شاء الله راح نزيد نعطي لكم معلومات اللي فايتكم نتوما. طبعا راني لاحظت على حساب لي زيميل اللي لحقوني كيما بين امس واليوم جاوني اكثر من 30 نوع تاع الاسئلات متركبين كامل على لي ديكري دو ناتوراليزاسيون. دركا واش راكم قاعدين تشوفوا؟ راكم قاعدين تشوفوا ان اكزومبل دو ديكري بعثوهم لي جماعه قالك شوف لي ترى الديكري هذا صحيح مش صحيح اكسيتيرا اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك اول حاجه نقدر نقول لكم بلي هاد لي ديكري هادو راهم بالتقريب 100% راهم كل مزورين، واللي قاعد يزور فيهم 90% كل جايين من بويره. عندكم تما ان ايكريفان بوبليك اللي قاعد يبيع لكم لي ديكري مترافيكين. كيفاش يترافيكيه؟ سهله، عنده اون ليست تاع قطعه من الناس برانيين كيما نقولوا مثلا الونسو غاربيني هادو تاع الخارج. واش كان يلصق فيها الاسم تاع الانسان هذاك اللي قاعد يفتش على لو ديكري. كيف يدير؟ بون بكري كانوا لي ديكري هادو تاع لي زاني تاع 1900 حتى ل 1950 كانوا يخرجوا سور سي دي روم ويديروا لهم يديروا عندهم سكون ابل اون فيو. لا فيو تاعهم مخدومين يعني دو كولور غريز. بون كي لقاو فيها صعوبات باش يترافيكيوهم واش ولاو يديروا؟ عادوا ولاو يخدموا دي طابلو نوار في الوورد. هاو الطابلو هذا كيما راكم تشوفوا فيه. بون مثلا ندير سيليكسيوني، سيليكسيوني الطابلو هذا نقدر نحيه ونقدر نعاود نرجعه بدون يعني اشكال. دونك هكا قاعدين يعني يخدموا بالطريقه هذه. كيما الانسان هذا اتصل بي امس سقساني قال لي فوالا، قال لي عندي الديكري هذا، الديكري هذا نيكزيست با سي ان فو. هما حاطين الارقام تاع الديكريات لهنا. حنا عندنا اون باز دو دوني نقدروا افيك لو نيميرو دو ديكري نقدروا نجبدوا له سكون ابل لو ديكري اوريجينال. دونك كي يتصلوا بيا انا دونك اوتوماتيكمون واش ندير انا؟ اللي عنده الرقم تاع الديكري حاجه ساهله خلاص يقدر فاسيلمون يجبد ا كونديسيون يكون لو نيميرو هذاك يكون صحيح ما يكونش مزور. دونك واش ولاو يديروا؟ فوالا يروح يطبي لك في الورد، يطبي لك الرقم منها تك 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 يسجل لك هنا ويديرها لك يعني فون نوار باش تجي حاجه ساهله خلاص. وخير المكان وين راح يحط الاسم تاع الانسان هذا. نقولوا مثلا هذه يقدر يديبلاسي هكاك. انا راكم تشوفوا فيا يعني ما جو نسوي با ان سبيسياليست تاع الامور هذو، بس هكاك ما لقيتش فيه يعني صعوبات. الانسان هذا مثلا نقدر نحطوه هنا، ولا نقدر نحطوه هنا هكاك. خلينا من لا بريسيزيون يعني ستان اكزومبل انا قاعد نعطي لكم. يحطوا لهنا فوالا هاو بن عمك ومسجل لهنا. دونك عندك الجنسيه، دونك هذا عنده الجنسيه تقدر تطلب السي ان اف. والحيله تاعهم كيفاش يديروا لكم على اساس يقول لك فوالا تحب دير دوموند دو ناسيوناليتي ارواح يبيع لك الديكري ويزيد هو يحتم عليك يقول لك مادام انا اللي جبت لك الديكري لازم انا ندير لك طلب سي ان اف. هو يبعثوا هما مطلعين على واحد العفسات تاع فرنسا. ما تنساش بلي كون فو فات اون دوموند او نيفو دو بول دو لا ناسيوناليتي نهار يبعث لك لو ريفو باسكو الورقه هذه ما عندها اوكين فالور. كي يبعث لك لو ريفو تاع فرنسا ماهمش راح يقولوا لك بلي الورقه هذه مترافيكيه، راح يجاوبك جواب اداري. راح يقول ماهمش تابعين هما الكونتونسيو هذا البينال ولا يقول لك لي بابيي كو فوز افي برودوي ne permettent pas disons de dire que votre parent avait le statut de français de droit commun. Donc dans ces conditions يرجع لك un simple refus. انت ما تقدرش تعرف اسكو لو ريفو على جال التزوير ولا هذه ماهيش هما ما يتدخلوش فيها. يقول لك هادو في بعضهم دبر راسهم. دونك قداش الوعد اللي بعثوا لي
هاد لي زيكستري هادو تاع سكون ابل دي ديكري دو ناتوراليزاسيون، هاد لي زيكستري هادو يسون فو يارشي فو. كاين جماعة اللي يخدموا فيهم في لي بيرو هادو خاطر ماش لا دين لا ملة، على بالهم باللي باش انسان يعني يبروفيه باللي الورقه هذه راهي مزوره، ما يعرفوش يتعاملوا مع الاداره تاع فرنسا، ويقول لك كي نبعث لا دوموند دو سي ان اف راح تقعد له واحد 3 سنين ولا 4 باش يجاوبوه، وكي يجاوبوه ما كانش الريسك باش يقولوا له باللي الورقه تاعك مزوره، راح يبعثوا له ريفو تربح. دونك الناس هذو اللي عندهم هاد الورق يقدروا يتصلوا بي انا، سي فاسيل، مادام فيها النيميرو ديكري نعطي لهم الجواب ثم بعد اون 24 اور. نعرفوا نديروا التفتيش في البولتان اوفيسيال، نعرفوا نديروا التفتيش في الجورنال اوفيسيال، وشوف هذيك يعني صلح صحانية الوجه. الورقه تاعو راهم كاتبين فيها جورنال اوفيسيال، كي يكتب لك لهنا جورنال اوفيسيال ويكتب لك لهنا النيميرو ديكري تضرب انت ما تلقى والو. انا واحد من الناس كي نضرب النيميرو ديكري من هنا ساعات نلقى اسامي تاع الاجنبيين ديكري، ساعات ديكري يكون ساعات ما يكونش، بصح كي يكون يظهر باللي خاطي تاع هذا واش دار فيها ترافيك، ينحي الاسم تاع القاوري هذاك ويحط فيها اسم تاع العرب، يحط فيها اسم تاع العرب ويقول لك فوالا هاو الديكري تاعكم نتوما مديرين فيه ثقه، ما عندكم ني غارونتي ني ريان دو تو. مالا نقول لكم انا الناس هادو كامل اللي جابوا هاد لي ديكري هادو سي دي ديكري مخدومين فابريكي سيدي نتوما ما تفهموش. واحد رجع لي جواب قال لي اني رحت عند الكاتب كي قلت له الورقه تاعك مزوره قال لي جيب لي البيان. كيفاش هذا يجيب له البيان؟ هاني بعثت لكم البيان، هاني بعثت لكم لو ديكري اوريجينال، بعثت لكم ديكري اوريجينال تاع الاجنبي اللي فيها لا ريفيرونس اللي عطاها لك ليك انت. كيما انت دركا تروح تزور نقمه بلي مثلا فلان بن فلان ولد فلان وفلانه زايد التاريخ الفلاني في البلاد الفلانيه، يروح ينحي الاسم تاعك ويحط اون ابل سا اون يوزورباسيون ديدونتيتي. هاد الفكره هادي الناس الكل عارفينها. مالا كي يعود هو يدير كي يعود هو ما يستعرفش، نعطي لكم انا الطريقه سهله. درك ندير لكم ان اكزومبلير دو ليتر اكسبليكاتيف بريه، درك نحطها اون لين تاع شكوى رسميه، تجيبوا لا فوتوكوبي تاعكم هذه وتحطوا فيها الاسم تاع الانسان اللي جاب لكم الورقه هذه، تمبريميوها وتبعثوها ا مسيو لو بروكورور دو لا ريبوبليك بري دو لا كور نونت. قال لك قال واش قال فوالا راني نحب ماذا بيك يعني تعطي لي سكون ابل دي رونسينيومون كونسيرنون هذا الانسان هذا، الورقه هذه راه بحالي فلان بن فلان وباش نطلب بها الجنسيه، نحب انت هذا وكيل الدوله، نحب انت تقول لي اسكو صحيحه ولا لا، خاطر ماشي غير انا يعني بور لي زوتوريتي فرونسيز بيان سور ما نقدرش انا نوضح لكم البريه هذه اللي راح نديروها، بس انا ندير لكم ان موديل، والموديل هذا نديره لكم اون لين. نهار تلقاو الموديل تاعي اون لين تمبريميوها، تجيبوا لا فوتوكوبي تاع لي سكرو هذا تلوحوها في البريه ودزوها لنونت. دزوها لنونت واش رايحين يديروا؟ كي يفيقوا بلي فيها لعبات في الجزائر اوتوماتيكمون راح يكون وكيل دوله تاع نونت راح يبعث يدير سكون ابل ان كوريي، لمن راح يدير ان كوريي لوكيل دوله اللي تبع الترافيك هذا، لا كان جزائري يبعث للجزائر، لا كان بويره يبعث للبويره، لا كان سطيف يبعث للسطيف وهي رايحه. دونك هذه نقدر نديرها لكم سي بور فو روند سيرفيس باش ما عادش يكلحوكم. ولا كان الانسان هذا ما حبش يستعرف ويرجع لكم صورتكم يعني بلاتي احسن، طفروها فيه ما كان حتى مشكل. هو لعبها قفز ابا نهار يعيطوا له لابوليس وعيط له وكيل دوله يخش عنده البيرو يقول له خويا كيفاش هذه، راح يبقى يبلعط ولا يقول له جيب، ولا راح يقول له وكيل دوله جيب لي لا بروف. مالا جماعه ما تخليوش روحكم علاه ديروا هكاك. سمعت عطيتو لهم لوكازيون باش يتمسخروا بيكم كلش. ها الترافيك تاعو ساهل، ها نبقى
نرجعو كيما كان. فوالا ها رجع كيما كان. واش درت؟ ما درت والو، 2 3 كليك طف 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 رجع كيما كان. هذا سي ان فو. جماعه اللي عندهم لي ديكري كيما هادو ما تعمروش بهم رسالكم، عاودوا رجعوا مباشره عند الكلب هذا اللي باع لكم. يعني انا واحد من الناس، انا لو كان يديروا لي عفسه كيما هذه، يعني خاطر ماش هادي سي دو لابو دو كونفيونس. كي تكون فيها فير تاع الصور ما تقولش هذا خويا ولا هذا صاحبي ولا هذا ولا هذه اختي. على الصور الناس ولاو يبيعوا والديهم دركا. مالا نقول لكم انا عاودوا رجعوا له، قال لك خويا ها اعطي لي قسم صوردي واعطي لي هكا واعطي لي هكا، عندك دقيقه تجيب لي صوردي درك، ما تجيبليش تحمل المسؤوليه تاعك، ما تقوليش من بعد اني ما نضرتكش. دونك هذه سا سي لو بروميي بوين. ها وين موجود، يعني كيما تباع دوريجين. عندنا واحد اخر ثاني كيف بون. هذا يساجي دو سكون ابل دان فو ديكري سوا ديزون جبدوهم من العداله تاع الجزائر. قال لك بلي كوم كوا فوالا اني رحت لدار الشرع خويا ومنا ومعرفه عندك لطباسيني هاو الديكري تاع جدك. كيفاش يعطي لك ورقه من دار الشرع تاع الجزائر ما فيها ني نيميرو ديكري ني دار دو ناتوراليزاسيون، ما فيها والو، فارغه. واش كاتبين فيها؟ كاتبين فيها باللي فلان بن فلان فرونسي. هذه ثاني سانفو ريان دو تو، راهي مزوره. والورقه هذه بالاخص كي عاد تبع الجزائر، كان تروح عند وكيل الدوله تقول له عندك حق باش دير الطلب، ما قلتلكش انا نروح نشكي بالانسان هذا، تروح دير الطلب لوكيل الدوله، قال لك نحتاج نسخه من عقد الميلاد تاع جدي. منين يجيبوه من ريجيست ماتريس. هذا حقوق تاعك، vous avez le droit de le faire. soit vous avez le droit de le faire، دير طلب برك مانuscrit، تبقى تعطي له لا فوتوكوبي تاع الورقه هذه. قال لا فوتوكوبي هذه كي ما تحبش تباصي صاحبك، قال بعثوها لي من فرنسا، اعطي لي الدوبل تاعها. يقول لك داكور، يروحوا هذوك تاع جماعه لي زارشيف يديروا لك عليها التفتيش، 10 ايام 15 يوم يعيطوا لك، يقول لك اخويا الورقه هذه اللي جبتها لنا وقيله هي مزوره، ما كانش، ما تكزيستيش عندنا، شكون اللي يعطاها لك؟ بالطريقه هذه ما عادش يقدروا يكلحوكم. دونك فيقوا رواحكم. هاد لي ديكري هادو كيما اللي قاعد نعد فيه، كان اللي راهم في لو فون كحل هكا، كان اللي مدارين بالكري، كان اللي مدارين بالابيض وكلش، تاع لي ناتوراليزاسيون انتر 1900 و 1950 ils sont faux. كاين اخرين على بالهم باللي لي زونسيان كومباتون، يحكيو على لي زونسيان كومباتون، لي زونسيان كومباتون بالك فيهم 700 ولا 800 عبد. بالنسبه للجزائر كامله اللي داروا لا ناسيوناليتي درقا على مواليهم، خاطر ماش بكري لي تونس عيب. دونك احسبوا نتوما 700 sur une population de 10 millions de personnes تاع ليبوك، قليل. كي تشوفوا هادو 700 واحد اللي عندهم لي ديكري، بصح لي دوموند راهم فايتين 50,000 دوموند. دونك أنا درت لكم لا فيديو هذه، خدمة كلاني قلبي بين البارح واليوم جاوني فايت 30 ورقة كيما هذه، وكامل منين نهضر معاهم ونقول له منين جبت الورقة هذه، يقول لي بويرة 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 بويرة. سبحان الله. وتاع بويرة هذا راهم داير الخيوط مع لي زيكريفان تاع الولايات الأخرين، شيع روحو باللي أنا هو لو بروبريتير دو سي ديكري، نقدر نفكرهم، عندي علاقات مع الوزير ولا مع لاباليش وكلش، ويظلوا يبعثوا له الضحيات. تحتاج ديكري، كاين واحد نعرفو مليح روح عنده درك يدب كونفيونس ما فيهاش هضره، هذاك اللي راح يدزك على راسك قاعد يبيع فيك على مجال 100 ولا 200 ألف، وكي يدزك عند الاخر اوتوماتيكمون هذا راح يعطي لك الدماغ من 3 ملايين حتى ل 10 ملايين. ما نهضروش على اللي شراو ب 80 مليون، هذيك قصه اخرى. بس هاد لي ديكري هادو يسون فو، هادي نقولها لكم يعني دو سورس اوفيسيال. دونك ما تزيدوش. اللي يحب يتصل بي انا ويعطي لي كيفاش يقولوا له، اللي يحب يتصل بي انا
يا با دو بروبليم. انا نعطي له الرسمي ونقول له اكزاكتومون واش صرا واش صاير اكسيتيرا اكسيتيرا وكيفاش يدير باش يرجع حقه. هذه يعني الكلمه الاولى. دونك لو دوزيام بوين اللي راح نهضر لكم عليه، لهنا شفنا سكون ابل لي فو ديكري كيما هذا مثلا. ها هذا ثاني ستان نوتر فو ديكري. ها هم نفسه الاخر مصبوغ بالكحل، هذا مصبوغ بالابيض كيما راكم تشوفوا. ثاني كيف 1900 à 1950. هذا ثاني سي ان فو ديكري. هذه يعني بصفه كيما قال الواحد رسميه سي ان فو. بقات حاجه اخرى، كان اخرين يسقسيو فيا يقولوا لي حنا رانا يجيونا لي ريفو لارتيكل كيما راكم تشوفوا du 3 juillet 62. واش المعنى تاعها؟ المعنى تاعها هذو تاع لو 3 juillet 62 واش يقول؟ هذه اتفاقات اللي دارتهم فرنسا مع الجزائر. قالك لي ديبارتمون فرونسي الجيريان يساريين تسمى الجزائر كامل كي داو الاستقلال في عام 1962 داروا اتفاقات بيناتهم. الأولى l'ordonnance 825 du 21 juillet 62. من بعد زادوا داروا قانون 73 42 تاع 9 جونفي 73. هذا الاخر و معاه لي زارتيكل 154 حتى 156 du code لو كود تاع الجنسيه الفرنسويه كومبليتي موديفيي بار سيت لوا. بالطريقه هذه داروا اتفاقات شكون اللي بقات عنده الجنسيه الفرنسويه وشكون اللي خسرها. كاين جماعه اخرين كما يقول لك لي ستاتيو ميزولمون اورتودوكس، هادو الناس اللي ماهمش كيفاش يقولوا له اللي خارجين يعني من لا في سيفيل. لو ستاتيو ميزولمون يباديت هادو تابعين من جماعه غردايه كومباني. اي لو ستاتيو كوتوميي كابيل بصح يقول لك بقاو فرونسيس كلكو سوا يعني لاش تسقلت الجزائر. لي فرونسي لي جون من فرنسا، لي فرونسي اللي داروا لا ناتوراليزاسيون و لاكيزيسيون بار نيسونس ريزيدونس مارياج. الفرنسيس يهود اللي كانوا عايشين في الجزائر وعطاو لهم حقوق. لو ديكري تاع لو 24 اكتوبر 1870 دي ديكري كريميو. ليه يقول لك ديكري كريميو هذا عطى الحقوق تاع اليهود مش تبع لنا حنا. وعندك ثاني لي فرونسي ميزولمون اوريجينير دالجيري اللي طلبوا باش يديو الجنسيه بار ديكري ولا بار جوجمون سيناتوس كونسول du 14 juillet 1865. loi du 4 février 1919. La loi du 4 février 1919 هذه تابعه الجونار. ومن بعد زادوا داروا اون لوا 18 août 1929 واللي حابين يعني باش يوليو دي فرونسي. هذا سي تابع لارتيكل 82 de la constitution de 1946 article 75 constitution تاع 58. هاد لي لوا هادو كل خرجوا قبل ما تسقل الجزائر. دونك كي يبعثوا لك ان ريفو سي ان اف ويجبد لك هاد لا لوا هادي لو 3 juillet 62 واش المعنى تاعها؟ المعنى تاعها قال لك فو دوموندي راك تطلب في الجنسيه à raison de celle que vos parents avaient avant l'indépendance de l'Algérie. Or, si votre parent s'est naturalisé, جيب لنا لا بروف بلي عنده لا ناسيوناليتي فرونسيز، ولا كان ما دارش لا ناتوراليزاسيون رانا الجزائريين رانا عطينا لهم فرصه باش يديروا لا ريكونيسونس de la nationalité française par déclaration recognitive. Donc, اللي دار لا ديكلاراسيون ريكونيتيف هذه هاو يسال، اللي ما دارش ما يسالش. حتى ولو كان قطعه تاع الناس يقول لك انا بابا دار لا ديكلاراسيون ريكونيتيف بصح ما حبوش يستعرفوا بيا. يقول لك ان بابا هذاك الوقت كان في العمر تاعو 19 سنه. هم يقولوا باللي لا ماجوريتي قبل 74 كانت 21 ans. وي لا ماجوريتي سيفيل قبل عام 1974 كانت يفالي être âgé de 21 ans. ولكن لأن اللينيا واش يقول لك
en matière de nationalité française. La personne qui veut reconnaître la nationalité française peut le faire à partir de 18 ans. عنده وقت بين كي يقفل 18 سنة حتى ل 21 سنة يقدر يطلب باش يكون يدير اون ديكلاراسيون ريكونيتيف. بوركوا؟ خاطر ماش في الجنسية لا ماجوريتي ما يحسبوها لكش 21 ans. قبل 74 يحسبوها لك ابارتيغ دو 18 ans. 21 ans في كلش ما عدا الجنسية باش ما يغلطوكمش. مالا هذا هو الشيء اللي بغيت نقوله. الجماعة اللي عندهم المشاكل بارابور للترافيك هذا تاع الناس وكلش من هنا ويحتاجوا معلومات أكثر ولا يحتاجوا نقولوا مثلا باش نساعدوهم نعطيو لهم معلومات صحاح باش كيما مثلا الديكري هذا يحطوا لك نيميرو دو ديكري هنا هاو موجود منا ثمثم في 5 دقائق نقدر نقولوا اسكو الديكري هذا صحيح ولا مزور. بصح كي نبعث لك انا البيان باللي هو مزور نبعث لك النيميرو ديكري هذا وتلقى فيه اسم خاطي الاسم هذا اللي مسجل اللي عطاه لك ليسكرو هذاك ما بقاتش فيها تروح تحكي معاه وتضحك معاه وكلش مباشرة. خويا اعطي لي دير المشاكل رجع صواردك ما عنده ما يدير. قال اخويا بون ما تحبش تعطي لي صوارد راني هابط راني راه عنده كيل دولار درك. انت تقول له هكاك درك تشوف كيفاش يبدا يترطب. هاي يقول لك بالعقل استنى منا انني خاطي يعني شفت واحد صاحبي هو اللي بعثها لي وكلش يكذب عليك. هما اللي قاعدين يديروا في هاد لا. دونك كما يقول لك vous revendiquez la nationalité française à raison de celle que votre parent avait avant 1962. هذه رانا ديجا هضرنا عليها. المهم اي واحد عنده مشكل في الامور هذو تاع لي ديكري تاع لي فو ديكري يقدر يتصل بيا ندير له تصحيح. الا كان صحيحه نقول له صحيحه الا كان فو نقول له فو. بصح عندي خبر هذا النوع هذا راه فو 99,999%. دونك هذا يعني سي اون فيديو سبيسيال يعني غير على لي ديكري هذو اللي قاعدين يدوروا لهنا في الجزائر ويتمسخروا بكم ويديروا لكم دي سي ان اف. هو ما يهموش فيك يا والله خسر مليار على روحك. هو ليسونسيال ما عندوش هذيك ما عندوش لا سونسيبيليتي يقول كيفاش انا راح نديرونجي عرش كامل 40 ولا 50 واحد يقعدوا يجاراو هذاك راح يخسر 20 مليون هذاك يخسر 30 وكلش. هو واش يهمه؟ هو يهمه كي يدير لك هذيك 3 ملايين 4 ملايين يدخلها في جيبه ان شاء الله تسويسيدي روحك ما على بالوش بيك. مالا اخر كلمه فيقوا برواحكم. هاد لي ديكري هادو on peut facilement les authentifier. Vous n'avez qu'à m'écrire. Moi je vous répondrai tout de suite sans aucun problème. نعطي لكم طريقات كيفاش لا كان عندك ديكري كيفاش تلقاه. لكن ما عندكش ديكري وكل حوك قبل ما تخليش الناس هادو يبقاو يضحكوا عليكم. عاودوا رجعوا لهم اشكيو لازم ترجعوا ما تخليوهمش. هذه هي. دونك جو فو دي ا تري بيانتو. في لا فيديو تاعي بيان سور راكم تلقاو من تحت ما قداش نخطر نروح لي فيديو تاعي نلقى الناس يطلبوا لي في الايميل راكم تلقاوه الايميل تاعي موجود تحت لا فيديو. بعد كليكيو على لو بوين بلوس هذيك درك يعطي لكم لو ريزومي كاين فيها واحد الحكايه لتما. تلقاو لاباج فيسبوك تاعي تلقاو الاخر تلقاو لادريس ايميل تاعي وزايد مع البدايه خلاص دائما راني نحط لكم نقول لكم يا جماعه عاونوني ماذا بكم il faut vous abonner et partager mon contenu. vous abonner et partager mon contenu وكي تبارطاجيو الكونتوني تاعي تزيدوا تقولوا صحابكم ماذا بيهم يزيدوا حتى هما يابونيو. راني قاعد ندير في الفورسينغ اليوم راني ديباسيت لي 700 ابوني ولكن باش نقدر ندير لكم دي لايف اون ديريكت لازم لي على الاقل 1000. دونك نهار يلحقوا لي 1000 ابوني ان شاء الله نقولوا منا السمانه الجايه نعود ندير لكم دي لايف وتعودوا تعرفوا شكون الانسان هذا اللي قاعد يتحدث معكم. بيان سور ساعات نعود نهضر بالعربيه ساعات جوتيليز لا لونغ فرونسيز بور لي فرانكوفون
وراني راه نجيب انسان اللي يعرف يقرا بالعربيه باش كي نعودو نديرو لي لايف على الاقل لكان راني قادر باش نقرا الاسئلات باللغه الفرنساويه يكون معايا واحد باش يترجم لي الاسئلات تاع الناس اللي ماهمش يعني واصلين في هذه اللغه. ويرحم والديكم والسلام عليكم et à très bientôt mes chers auditeurs et bonne chance. Attention à vous. Au revoir.